عليكم السلام. عزيز. سيدي. شرف بيك. سيدي السيد نيابة عن طلبة العديد الصادق واسم السلام عليك سيدي. عليكم السلام ورحمة الله، أهلا أعزائنا. أهلا وسهلا. تعال حبيبي أنت هنا. على راتب. تعال تعال. تعال أستاذ هنا، خذ صورة. يلا خلاص. الله يحرسكم ان شاء الله، الله يجازيكم الخير. الله يقر اعيننا ان شاء الله بنجاحكم. مولاي هذا ان شاء الله. مريض بدك تدعي له وياك. الله ان شاء الله. اي والله. ان شاء الله. عزيزي حبيبي شرفتكم. اهلا وسهلا. الله ان شاء الله. يا الله يا الصباح يا رب العالمين. محمد الطيب.